بابا بابا، ابشرك نجحت. اي بابا، وش اسوي لك؟ واذا نجحت وش حصلت انا من المدرسة؟ بابا، بدل ملابسك وامشي اطلع للشغل، يلا على السريع يلا. الف مبروك حبيبي بابا، هذا البايسكل هديه نجاحك، رفعت راسي وطلعت من الاوائل، ان شاء الله تفوق. ها علاوي، ما دام خلصت المدرسة تعال العب ويانا. لا وين، هم يلا الحق اجيب لابوي مصرف الشهادة، بدل ما يجيب لي هديه قال له روح جيب لك مصرف، لعبه ولعبه وكمل. قد خطيه علاوي، لعد ابوه قد ظالمه. هذا علاو ابن اختي. علاو، ايش عندك هنا؟ ها خالو، جبت الشهادة لابويا وبدال ما يجيب لي هديه قال له روح اشتغل. ابوك ايش وصلت بينا ذالب، بدال ما يجيب لك هديه ويفرحك.